نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح ونتب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب فطرتي فليستن بسنتي ومن سنة النكاح. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. ثم أن النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء وجنة الأتقياء. Para hadirin semuanya, kita membacakan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Qulu jami'an astaghfirullahal azim min tarki shalati wa min at-taqsir fiha wa fis zakah. Astaghfirullahal azim من ظلم العباد. أستغفر الله العظيم من جميع المعاصي والذنوب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. آمنا بالله وبما جاء عن الله على مراد الله. آمنا برسول الله وبما جاء عن رسول الله. وآمنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام.